السلام عليكم الاخوان. خرجنا من جو المدينه، خرجنا للطبيعه. كتشوفوا هذا العام الحمد لله الخير موجود. الزراعه وتبارك الله علين جاي في الطريق باش يتحصد ويدخل الخيش ديالو وداك الشيء. الحمد لله الطبيعه مزوينه وداك الشيء، وكنتمنى لكم هذا اليوم رمضان وخارجين للطبيعه كنصور هذا الفيديو هذا. كنتمنى لكم رمضان كريم يدخل عليكم بالصحه والهنا وطول العمر تحية الناس دكانة. طنقة جديدة وديني معاك. والغادي الجديدة حنا طلعنا دابا راس ديال الجبل الفوق، كاينه الطريق راه دايزه، سير نهودو مع داك الطريق من اللي يلاه. المهم البلوح قال لك البلوح اللي تكال اللي ما تكالش كولوا له حطوا لوح. فيهم شي بلوحه بدادي لا والو هذوك بقى الله يبدا يزيد. ديسك غريسيكس شنو هادي عين هادي ولا شنو؟ ودن هادي. واحد امي هذا يزا بارده من هنايا. امي بارده دابا مع صايمو. واش بالك بحال العسل. ويلي امي كتبان. ها انتم الاخوان صايمين، الله يتقبل لينا والمسلمين كاملين. صور هذا الفيديو رحله عبر هذا هو جبل العرفه ديال عوده. هذا هو جبل ديال العشاق ديال شحال هادي. هنا في كان تيديروا العشاق بحال هادي تيديروا الحب. دابا هنا شي واحد دابا خوتي هاد الجبل هذا، هاد الجبل هذا كيقولوا عليه الناس ديال المنطقه والناس الساكنه. دابا شي واحد تعرف على شي وحده مولد هاد المنطقه هادي او بنت هاد المنطقه لا مريحوش في هاد الجبل هذا، راه شي حاجه ما كايناش.
ضروري. هاد الحجرات هادو راه كيجيو الطريق من الفوق وغنطلعوا حتى لتما وغنصوروا لكم هذا. نتمنى تبقاو معنا. وارقب رقبه تقطع السلسله وهرب الكلبه. ميا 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 ايوه. المنظر جميل جميل جدا. كوليد في الانذراق تلقى السبوعه. هلا واه في الانذراق سدي النموره. بلي ما خرجنا شي حلوف اليوم وحنا صايمين. داكشي اللي باقي لينا كملوا لنا شي حلوف اليوم. هذا بلاد هادو الربيع كيصاوبوا بها الريب. والجبن ولا الريب ولا اخوتي لا قهرني الشوك ولابسه صنداله الشوك. غنوصل للدار كامل بيطر اليوم. خاصنا نجيبوا الوقت مع صلاة المغرب ان شاء الله. مع صلاة المغرب خاصنا نجيبوا شي وقيت زوين. يلا نطلعوا من الجبل فهمتي. يلا نطلعوا من الجبل نتوضاو ونصليو ونصلوا المغرب ونفطروا نهار اليوم في رمضان. طبيعة. شوفوا الجو في كاين هنا تحت. كاينه في واحد الهبطه تقريبا اكثر من واحد 150 متر باش غنطلعوا واخي واش عارف القرنين ولا ما عارفاش؟ عارفه الطايكوك. القرنين والطايكوك راه خوت. طايكوك بنادم وباين. عارفه الطايكوك. القرنينه غنطلعوا الجبل. لا هو الجبل اللي قلت لكم. الله يستر يا ودي ما حنا على فالك. الله يستر كتفين عندنا بالحناش انت مالك. ود عائله فرط. السلام عليكم كيف الحال؟ بخير. لا بغيتي طير انا ودني كي دايره. سنعود بعد قليل كنصور لكم هذا المنظر الجميل. تحيه لنا الزعير كاملين بخاطر ناس الزعير والناس ديال عين عوده. هذه هي البوابه ديال الزعير. هي هذه عين عوده بقات هكا الفوق. تابعوا هذا الفيديو هذا. نتمنىكم تكملوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر. انتم عين عوده. انتم الاخوان. شو الطبيعه كي دايره. شوف انتم قال لك لو وصلتي زعير قول كلام الخير وفي اعلان يا اخي. الله عمرها دار والله عمرها دار والله عمرها دار. تحيه الناس زعير. تبارك الله على خيرات. بالامان. هات الاخوان الى احسن نهار دوزت اليوم وخرجت للطبيعه. كنصور في الطبيعه. احسن نهار هو هذا. شوف احسن نهار. طبيعه زوينه. بالحجر. هذا دينو. امي انت صدافتي. اجاب. عفوا. كارثه. يا. لا ما هذا. وتخش فوق راهي الناس. الله يستر. الله يستر. الله يستر. لا احنا صايمين. لا وين ودني اخوي صبري. لا تبا النوار صفر. وين مشيت؟ انتم والله لا طبيعه زوينه بالله. القوقي
طبيعة. غنخليكم انت الاخوان، ها انت طبيعة كي دايرة. كاع ما يمشي بلاد سيادو وكنا راه في الدول الاوروبيه. وانت الخيرات شوف غسل عيني تاتا. تحية للناس الجالية المغربية. شوفوا الناس الصغير واللي خلاو بلادهم ومشاو للغربة، عاد تشوف بلادكم كي دايرة انت. الخير موجود. والله يعاونكم، الله يسهل عليكم الناس اللي مغربين. كنتمنى لكم رمضان كريم. رقيب ياك وليدي، ياك نهار زوين نهار زوين. والله تا نهار زين تبارك الله. نهار فن. ها انت شنو هو حدا بشويه تطيح على خاطرك. بشويه تطيح على خاطرك. هذاك غيكون شي كبير من فتره تتقرب. هذاك الشيء اللي دايرك قدامي. صدقني. يا انا دايرين واحد حمار. ايوا كنعلم بك الطريق شلون مساره باش تعرف هما خاين اذكياء. شلون مساره كان تيشدوا حمار تيطلقوا في شي جبل يطلقوا ويديروا ليه القبس موراه ولا الجير وتيتم غادي في الحيوط. هو اللي تيساق الطرقان با. اييه الانجينيور. واه باق الانجينيور بلا قرايه. المهم مهندس معماري. مشى الطرقان ديال المغرب. شي حمار قد كدا. بارك الله على خيرات. تا وليدي شو الخير الهيل كاش هذا با. اي كاش بارك الله بالعقاق زحموميه. كل شي بودار كاع هنا يا ناري. واه يمو وي هاتا الخير با. شوف الله يحفظك. ويلي تبارك الله خيرات. شوف بارك الله الزرع كيضرب لنا حتى السدر ديالو. الله كنت غادير نسال بارك الله على خيرات. تبارك الله. بارك الله على خيرات. تبارك الله. شوف السبوله تبارك الله. السبوله قداش يمي السهوه خفت منها. يا جدي بارك الله. جدي ما كان قديش يضرب السبي. شوف خايف. هو هذاك الشوف خايف. هذا هو تيصايبوا به قال لك الري تيصايبوا به القراد. الري هذيك النقوره اللي تيصايب الري النقوره ديال هذا. شو على واحد حنا مشينا في الادغال دابا. ودار حتى حد ونلقاو ما وكلوا شارين خانم. شوك واو على طريق من دزنا خابير. زيتون هاد الضرب وهاد الفران المشكل واش هنا الصندالة. شوف ها هدا حل عندك حل الميكرو العشرينات وحنا باقي مزارط ودخلوا درنا ابوني عندنا انا خايكم اهو واش فيها كاع درنا ابوني درنا. شي واحد التصويره كتبان لك ديالي فيها واحد الزائده وراك اللي راه يغبر. هذيك ورينا وياك. ها هو ما شنو هو دا حنا شو ديروا حتى الصندالة الادبيه عندو. هي مويته الصندالة. في الصندالة ديال العيالات. جاي كبا اي عليها هكذا. واه خارجنا ولادو او الناس انت جاو كي داير ولكن غامرنا من واحد الطريق كي دايره باش وريناكم غامرنا في واحد الطريق كي دايره باش تشوفوا الطبيعه هذه. وكنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا مزيان. والله الا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. هذا واحد الطريق دزنا منها والشوك شو لابسين الصنداله ما كناش معولين لهاد الطريق هذه. الله كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. طبيعه تبارك الله. شوفوا على ديكورات. شوف على ديكورات. هذا هو الكاف كيقولوا لي الكاف. يقولوا الناس الوالة. الناس الوالة اش كيقولوا ما تضرب حتى تقرب وما تزرع حتى تجرب ابا وما تصاحب حتى
تجار عطيه 400 انا شكون يسير لي يغلقك الوايد سير. ايوا يا ما تزرع حتى تجرب ويا فلاح الجبال، يا ما تدروب حتى تقرب ويا صياد النعم. يا وليدي ليه اما كاينه قوله وضحك عليها هاد العشيه هادي واخويا. خليني انا خايف عود زلق ولا بس ندالق. شادينا في واحد السلك باش نهبط من واحد داك وعندي الصنداله كتزلق. البرواق عاد كاين شي حلوه من هنا وما كاين حتى فاش درك القرياجه خلينا الفوق بقى البوترين.